Salam alaikum. اليوم ان شاء الله غنشوفوا التتمه ديال لي زيكزارسيس كوريجي concernant le chapitre ديال les amortissements. De la balance après inventaire au 31/12/2008, on extrait les informations suivantes relatives à l'entreprise Fessine. Matériel de transport 250,000 درهم, donc هذه la valeur d'origine ولا d'entrée ديال هذا الماتيريال de transport. Amortissement du matériel de transport 150,000 درهم. Le taux d'amortissement constant est de 20%. Travail à faire, déterminer la date d'acquisition de ce matériel. Deuxième question, calculer et comptabiliser la dotation de l'exercice 2008. Troisième question, présenter l'extrait du tableau d'amortissement et du bilan au 31/12/2008, sachant que l'entreprise possède toujours ce matériel de transport. يعني l'entreprise ما باعتش هذا الماتيريال هذا, يعني باقي عندها هذا الماتيريال de transport. Alors, pour répondre à la première question, il y a la date d'acquisition de ce matériel اللي هو matériel de transport. غنطلقوا من واحد العلاقه اللي هي l'amortissement كيساوي la valeur d'origine fois T fois N. كنعرفوا ان لي زامورتيسمون ديال هذا الماتيريال هو 150,000 درهم اللي كتساوي لا فالور دوريجين غنعوضوها بالقيمه ديالها اللي هي 250,000 درهم فوا 20 اللي هو الطو دامورتيسمون فوا ان اللي كنقلبوا عليها مقسمه على 1200 لان كنخدموا بالشهوره. الوغ 150,000 كتساوي نضربوا هذيك 250,000 في 20 غتعطيني 5 مليون ان مقسمه على 1200. الوغ 5 مليون ان يعني درنا جداء الوسطين في جداء الطرفين عطينا 5 مليون ان كتساوي 150 في 1200 150,000 في 1200 هي 180 مليون. دونك ان نقسمو 180 مليون على 5 مليون غتعطيني 36 شهر اللي هي 3 زون. باش نعرفوا لا دات داكيزيسيون ديال هاد الماتيريال غنديرو لاكس دو طون. الوغ حنا في لو 31/12/2008 غنرجعوا ب 12 شهر اللور غنلقاو راسنا في لو 31/12/2007. غنرجعوا تاني ب 12 شهر اخرى غنولوا في لو 31/12/2006 وغنعاودوا نرجعوا تاني ب 12 شهر اخرى اللور وغنلقاو راسنا في لو 1/1/2006. الا جمعنا هاد الشهور كامل 12 و12 و12 هي 36 شهر. دونك لا دات داكيزيسيون ديال هاد لو ماتيريال ترونسبور هو لو 1/1/2006. Deuxième question, غنشوفوا لي دوتاسيون ديال ليكزيرسيس 2008 كيفاش غنحسبوها. الوغ دوتاسيون ديال 2008 كنشدو لا فالور دوريجين ونضربوها في لو طو. دونك دوتاسيون ديال 2008 هي لا فالور دوريجين 250,000 فوا 20% غتعطينا 50,000. دونك هذه هي لا دوتاسيون ديال 2008. نديرو لونغيسترومون كونطابل ديال هاد الدوتاسيون. الوغ تنديبيتيو ان كونت دو شارج اللي هو حنا بعدا نديرو 31/12/2008 غنديبيتيو ان كونت دو شارج اللي هو 6193 دوتاسيون ديكسبلوطاسيون دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل وغنكريديتيو ان كونت دامورتيسمون. هنا عندنا 50,000 المونطون ديال هاد الكونت هذا ديال دوتاسيون ونكريديتيو كونت ديال امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور. اذا دائما في الدوتاسيون كنديبيتيو ان كونت دوتاسيون ونكريديتيو ان كونت دامورتيسمون. دونك المونطون ديالو 50,000 درهم. الوغ في الليبيلي غنديرو دوتاسيون او زامورتيسمون. بالنسبه للترويزيام كيستيون قال لك ليكستري دو تابلو دامورتيسمون او 31/12/2008. دونك الطابلو كيكون على هذا الشكل هذا كنديرو اليمون الكومول دامورتيسمون في الديبي ديال ليكزيرسيس يعني او 31/12/2007 وكنديرو الدوتاسيون ديال ليكزيرسيس والكومول دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون او بيان لي زيليمون سي دي. هنا الماتيريال باقي ما تباعش دونك ما غنعمرش هاد لاكاز هادي ونديرو في الاخر الكومول دامورتيسمون فان ليكزيرسيس او 31/12/2008. الوغ ليليمون اللي عندنا هنا هو لو ماتيريال ترونسبور. الكومول دامورتيسمون ديالو في الديبي دو اكزيرسيس كان عندنا 100,000 درهم. زدنا عليه الدوتاسيون ديال ليكزيرسيس 50,000 درهم.
ما عندنا حتى شي سيسيون. الور باش نحسبوا الكيمول ديال لامورتيسمون في فان ديكزارسيس كنشدوا هاد 100,000 درهم ونزيدوا عليها 50 هاد 100,000 درهم نزيدوا عليها 50,000 درهم غتعطينا 150,000. دونك هذا هو الكيمول دامورتيسمون فان ديال ليكزارسيس ديال 2008. بالنسبه للإكستري دو بيلون او 31/12/2008 البيلون كيكون على هذا الشكل هذا: لاكتيف، فالور دوريجين، الكيمول دامورتيسمون، الفي ان ال، باسيف، مونطون. لامورتيسمون يعني الماتيريال، سمحوا لي، الماتيريال ديالنا هو الماتيريال ترونسبور. كاين في لاكتيف ايموبيليزي، دونك لو ماتيريال ترونسبور. لا فالور دوريجين ديالو كندير لا فالور دوريجين بشحال شرينا الماتيريال، دونك 250,000. الكيمول دامورتيسمون اللي كنا حسبناها في الطابلو اللي قبل من هذا هي 150,000 درهم. الور الفي ان شنو هي لا في ان؟ كنشدو لا فالور دوريجين 250,000 درهم، نقص منها الكيمول ديال لامورتيسمون اللي هو 150,000 درهم، غتعطينا 100,000 درهم. بالنسبه للباسيف المونطون ديالو ما غنعمروش. علاش؟ لان الباسيف لامورتيسمون متعلقاش بالباسيف، كتكون متعلقه دائما بالاكتيف. الو ما نعمرش هذوك لي كاز هادو. دونك كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي. ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو افيك فوز امي وتشتركوا في القناه باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا وترقبوا دائما الجديد. وكنتمنى لكم التوفيق وحد سعيد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.